يسعد لي اوقاتكم كل ايامكم يا احلى صبايا. كيفكم؟ طمنوني عنكم، ان شاء الله تكونوا بخير. انتوا عم تحضروا فيديو اليوم، اشتقت لكم كتير ورجعت لكم بفيديو جديد. اللي زمان غايبة عنكم بعرف، بس صدقا ما عم بقدر نسق يعني بين اموري وهيك شوية التزاماتي. عم لاقي شوي صعوبة بين التصوير والمونتاج وبنفس الوقت الالتزامات الباقية. حبيت شارككم اليوم يومي من الصبح. من لما بلشت الدوام شفتوا كان النهار هيك مطر سخية، الله يبعث الخير يا رب. وهو هيك بهالوقت كنت واصلة، وبعد منه كان عندي استراحة. فبهالوقت أنا وقت اللي بيكون عندي بريك بكون بدي أحضر لشغلات بدي أعملها. هلأ أنا ما حكيت لكم بالفيديو الماضي أنا شو اشتغلت. أنا اشتغلت مدرسة للكي جي، يعني للعمر الروضة. ف بهذا العمر كتير بيكون بده نشاطات، كتير بيكون بده أفكار، فلهيك بيكون بدكن وقت كتير كبير. فهيك حبيت شارككن شوية لقطات. إذا حابين ضل شارككن أفكار أو أشياء أو بهمكن هيك أمور خبروني لصير صور لكم شغلات حلوة وبتساعد حتى بإنكم تطوروا من المهارات عند أطفالكم بالبيت. هلأ في كتير أسئلة سألت عليها من قبل بالفيديوهات الماضية عني، إنه أنتي شو دارسة وشو بتشتغلي وقديه صارلك بتركيا وهي الشغلات. حابة هلأ جاوبكن عنها. هلأ أنا دارسة بعيدا عن التدريس عن وبعيدا عن التعليم. فأنا دارسة فنيات تخدير وإنعاش معهد تقني طبي تخرج جامعة دمشق. بس لما درست وتخرجت فورا سافرت، وهي المهنة بالذات يعني لحتى تشتغلوا فيها بأي بلد خارج بلدكم لازم انتوا تكونوا عاملين خبرة بالبلد الأم لمدة سنتين. فهذا الموضوع كان شوي صعب عندي، فهون بين ما أعدل شهادتي وهي القصص كان في صعوبة. ومع الوقت وقت اجا تيم الله يحميه فعملت دورات كرمال الأطفال وعملت دورات مونتيسوري والأشياء اللي بتخص التعليم بالعموم. وأنا بالعموم على فكرة من أنا وصغيرة بحب كنت إنه درس، يعني بحب هالمهنة. سبحان الله درست شي وبعدين اشتغلت شي. فهيك طورت هذا الموضوع لحتى صرت هيك يعني صار عندي خبرة بهالمجال. فهيك حبيت شارك معكم شوية تفاصيل من يومي. بالأيام اللي بيكون عندي دوام بحاول قدر الإمكان ساوي البيت هيك بالشغلات الأساسية، مثل مسح الغبرة، مساواة الحمام، أو مسح البيت، يعني هيك شغلات سريعة. وقت العطل بقى بساوي الشغلات المهمة اللي بتاخد وقت أكتر، مثل إنكم تزيحوا الكنبايات. أكيد الغسيل لا غنى عنه. تليفوا البراد، يعني الشغلات بقى الجوانية مثل ما بيقولوا. في صبايا بالفيديوهات الماضية سألتني عن الساعة، بما انه مبلش هلا الدوام المدرسي فكتير صبايا مهتمين بهالموضوع. هلا انا بنصح فيها والحمد لله رب العالمين ماركتها كتير ظريفة، اسمها تيجيلي. اذا بتحبوا رح احط رابطها مرة تانية بالصندوق الوصف. حلاوتها كأنه الولد بيكون كأنه حامل موبايل، يعني اتصالها حلو، صوتها واضح، ما بتستهلك شحن كتير، يعني بتفشلكن قلبكن. بس المهم انكم تخبروا الولد انه هي عند الضرورة، يعني ما يكون متكل عليكم لو بالاشياء البسيطة او الصغيرة انه لازم يتصل لحتى انت تتصرفي، يعني هي يستخدمها لوقت الضرورة. والاهم انكم تسألوا اذا بالمدرسة مسموحة عندهم او لا. طريقة استخدام من الميزات يلي فيها انه هو بيقدر يتصل فيكن
اتصال عادي أو اتصال صوت وصورة، وفيها تسجيلات صوتية أو رسائل نصية عادية. يعني كأنه موبايل معه، ومو أي حدا بيقدر يتصل فيه لحتى الأم تقبل بإنه ينضاف رقم ويقدر يتواصل معه. يعني هي الميزة كمان كتير حلوة. ونفس الوقت كمان الطفل مو هو اللي بيتصل أي رقم من عنده كمان، لأ، إذا ما كانت الأم مدخلة عن طريق برنامج بيتنزل عند موبايل الأم وبينربط فيه الباركود، ما رح يقدر حدا يتصل أو الطفل يتصل بأي رقم غريب. يعني الأرقام الأم بتحددها. فهيك إن شاء الله أكون فدتكم بموضوع الساعة. فهلأ مثل ما شفتوا بعد ما حطيت وجبة غسيل بدي ساوي البيت، ولا صرت المسح عندي مشعول، فصعب إني أجيبه يعني وأشتغل فيه. فهيك رشرشت مي، تذكرت أيام سوريا وقت كنا نرشرش مي، رشرشت مي ومعطر هيك على الخفيف، وبعدين مسحتها. وقت بيكون الجو صاحي فغالبا بستغل الموضوع لحتى اغسل السجادات او اي سجاد هيك بنحط بالغسالة. فعندي هي السجادة كتير هيك ظريفة انه بتنشف بسرعة، فهيك حطيتها وجبة بسيطة يعني تقريبا 20 دقيقة بس، بحيث هيك يضهج لونها وهيك بتصير ريحتها معطرة، بتحسوا الصالون بيضل معطر. وحطيتها. بعد الراحة النفسية وهيك بتحسوا البيت نظيف والحمامات نظيفة وما عندكم غسيل، فهون خلص يعني الراحة النفسية بامتياز. فهيك فتت على المطبخ وبدي بلش بأكلتي اليوم. بدي ساوي طبخة أنا بالعادة بستبعد إني أعملها لأنه بحسها كتير دسمة وبتسمن كتير بصراحة، اللي هي الدجاج بالكاري. فهيك أول شي بنحط الزبدة، بعدين قليت الزبدة مع بصل، وبهالوقت أنا ناقعة الدجاج بالكاري من قبل بيوم، حاطة فيه كاري وملح وفلفل وزنجبيل وزيت زيتون وشوية خل. هون بس كنت بدي فيدكم بشغلة اللي زمان عم اتبعها، انه كل ما اكون ناقعة رز باخد من مية الرز وبسقي الزريعة. عن جد فرقت الزريعة عندي كتير. هي زريعة قلب عبد الوهاب او ما بعرف شو بيقولوا لها، في لها اسم تاني يمكن كف الدب، والله ماني متذكرة. بس عموما كتير فرعت ما شاء الله، وصارت الورقة عندي تكبر. كتير فرقت لما هيك كل فترة وفترة اتذكر اني اسقيها بمية الرز المنقوع يعني. فهيك حبيت فيدكم بهالمعلومة. بعد ما قلينا البصل نزلت الدجاج اللي انا متبلته من قبل، وبضل هيك بهوسه لحتى هيك يتحمر ويستوي. بعد ما قلينا الدجاج وهيك خلاص استوى، بضيف لتر حليب وبخليهم هيك لحتى يبلش يغلي، وبضيف باقي المكونات. وقت اللي بلش يغلي الحليب رح نضيف هون الفطر.
أنا عندي فطر معلب فهيك غسلته وبعدين نزلت الفطر. فيكم تستخدموا الفطر الفريش كمان بيكون كتير ظريف. بعدين بننزل الذرة، تقريبا كاسة شرب ذرة وهيك بتكون جاهزة. وبعد ما هيك يتحركوا شوي بنضيف اللهم صل على النبي أشقوان والجبنة الكريمية أو كريمة الطبخ إذا موجودة. هلا أنا وقت اللي عملتها ما كان عندي كريمة الطبخ فاستخدمت بدالها جبنة الدهن أو اللافاشكري، توفي بالغرض وبتعطي نكهة كتير طيبة. هي الأكلة من الأكلات يلي بتحسوا إلها هيك نكهة مميزة بسبب الكاري مع الذرة والفطر وهيك الأشقوان بيعطيها نكهة كتير طيبة. طبعا حطيتلها الملح وفلفل أبيض بيعطيها نكهة كمان هيك مميزة. يعني الناس اللي بتحب أكلات الكاري والكريمة وهي الشغلات عن جد بنصحكم فيها كتير طيبة. عملت جنبها رز أبيض وفي عالم بتفضل جنبها المعكرونة وبيعملوا معكرونة تكون مقلاية بالزبدة والكاري لحتى هيك تتجانس الطعمات مع بعضها. فأنا هيك للتغيير عملت جمبري رز أبيض. قبل ما يخلص الفيديو بتمنى منكم إذا وصلتوا معي لهون وحبيتوا الفيديو ما تنسوني من دعمكم باللايكات. بحبكم كتير، بشوفكم بفيديو جديد إن شاء الله. رح حاول قدر الإمكان إني ما أطول بالفيديوهات بس هيك يعني سبحان الله إلا ما هيك الوقت بيسرقنا أحيانا وبيكون صعب لحتى هيك نعمل كل الالتزامات يلي علينا. هلا بلكم سلام، بشوفكم بفيديو جديد.